السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مقبلون على مقابلات بالسفارات الأمريكية. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا للحصول على الفيزا يوم المقابلة في أحسن الظروف بدون مشكل، بدون عرقلة، بدون قلق وبدون خوف، سنوضح لكم الطرق السبعة التي لا بد منها إذا أردتم أن تمر مقابلاتكم في ظروف مطمئنة تجعلكم مرتاحين، وأكيد ممكن أن تكملوا مدة إجراءات المقابلة بسكون وبأريحية. وبالنسبة للطرق السبعة سنحسبها على جميع أنواع التأشيرات، سواء فيزا المتعلقة بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك الفيز التي هي تحسب على فيزا لغير الهجرة. وسبق لنا أن وضحنا بأن فيزا هجرة تعنى مثلا بفيزا لم شمل عائلي، وفيزا قرعة أمريكية، وهناك تأشيرات أخرى تحسب على فيزا هجرة، وهناك الفيز المختلفة الأخرى والتي تحسب على تأشيرات لغير الهجرة، مثلا من ضمنها فيزا زيارة، سياحة، إلى غير ذلك، واللائحة طويلة. إذا كل فئات التأشيرات أكيد إجراءاتها تختلف من نوع إلى آخر، ولكن النقطة المهمة التي تطرح فيها الأسئلة وهي عن إنجاح المقابلة بسلام للحصول على الفيزا في ظروف مطمئنة بدون مشاكل. سأبدأ بسرد الطرق التي تخول لكم الحصول على الفيزا بنجاح بدون أيها مشكلة. وأكيد ممكن السبب سوف نحسبه بسيط، قد يؤثر على مقابلة أو إجراءات مقابلتكم بالسفارة الأمريكية، ممكن أنه ترفض لكم الفيزا بسببه. إذا هنا ننتقل إلى الطريقة الأولى، وهي يجب الاستعداد ليوم المقابلة بشكل منظم. وعندما نؤكد على الذين هم معنيون بالمقابلة بالسفارة الأمريكية، أي لازم عليهم الاستعداد للمقابلة، نقصد هنا لازم ضبط كل ما يتعلق بالملف المصاحب معكم يوم المقابلة، أي ضبط جميع الوثائق التي تخصكم. نؤكد هنا على الوثائق، لازم على الوثائق أن لا نجدها ناقصة، كذلك لازم أننا نتفادى الأخطاء. هذا كله سوف يسير بكم إلى طريق سوي إن شاء الله، وممكن أموركم تمام لكي تتحصلوا على الفيزا. أنتقل بكم إلى الطريقة الثانية والمتعلقة بالثقة في النفس على كل الأصعدة، أي يجب إزالة الأفكار السلبية قبل المقابلة ويوم المقابلة بالسفارة الأمريكية، لأنه كلما ثقتم في أنفسكم فهنا سوف تجدوا بأن النفسية كذلك هي مرتفعة. أكيد سوف تسهل عليكم المقابلة وتسير في مسار منظم، ليس هناك من مشكل. إذن الثقة في النفس كذلك من بين الطرق التي ممكن أنها تسهل عليكم مسار إجراءات المقابلة بالسفارة الأمريكية. أنتقل بكم إلى الطريقة الثالثة التي ممكن أنها تسهل عليكم مسار إجراءات المقابلة، وهي عدم إظهار الضعف والخوف عند مقابلتكم أمام ضابط الهجرة أو القنصل، أي يجب إزالة كل ما هو متعلق بالخوف المختلف، لأننا ممكن نجد البعض منكم رغم أنهم يتوفرون على كل المؤهلات والشروط للحصول على الفيزا باسمها، فممكن أنه هناك حالات قد تسبب لمقابلتها مشكلا،
هنا نؤكد على أن الخوف قد يشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا، وممكن أنه كذلك يتسبب في رفض الفيزا لكم، وهذا عائد كما أكدنا ووضحنا الخوف وضعف الشخصية أمام موظف السفارة الأمريكية. وأكيد ممكن أنها تطرح الشكوك لدى موظف السفارة، ممكن للمعني بالمقابلة أنه لن يتحصل على الفيزا، فقط يجب على المعني بالأمر أن يترك الخوف جانبا، يترك القلق جانبا، وإن شاء الله ممكن أنه يعتمد على نفسه ومؤهلاته المطروحة في الملف، ونضمن له الحصول على الفيزا بسلام. ننتقل إلى الطريقة الرابعة التي ممكن أنها تسهل عليكم مسار إجراءات المقابلة بالسفارة الأمريكية، وهي يجب أن نتعامل مع المقابلة بحزم، بضبط أو انضباط أمام ضابط الهجرة أو القنصل. ويجب أن تضعوا في ذهنكم بأنه المقابلة تجري في وقت وجيز، وأنه ممكن تجاوز المدة والوقت بدون أي مشاكل، رغم أن هناك بعض المقابلات تأخذ وقتا طويلا. بعض الشيء هذا لا يعني بأن المقابلة تأخذ ساعات، بل قد تبلغ إجراءات بعض المقابلات في حالة أنها طالت إلى 15 دقيقة، وهذا عائد للفئة المقدمة من التأشيرات، وكذلك عائد لوضع المعني بالمقابلة على حسب وضعه الاجتماعي، هل هو متزوج أو عازب أو مطلق أو متزوج مثلا لديه أبناء أو أطفال. إذن على العموم ممكن اجتياز المقابلة بسلام، لأن المدة التي تسري أو تجري فيها إجراءات المقابلة بالسفارة الأمريكية هي محسوبة وقت وجيز، أي أن هناك دقائق ليست بالطويلة، وهذا قد يحفزكم لكي لا تفكروا بأنه ممكن مدة إجراءات المقابلة تضغط عليكم، بل بالعكس، ضعوا في ذهنكم بأن الوقت لصالحكم، وممكن لكم الحصول على الفيزا بسلام بدون مشكل. الطريقة الخامسة، يجب أن تجيبوا على كل الأسئلة التي تطرح عليكم أمام ضابط الهجرة أو القنصل بكل انسيابية وبسلاسة وبدون ارتباك، ويجب أن لا تطيلوا في الجواب كثيرا، بل يجب الإجابة بالمختصر. ونؤكد تجيبوا على قدر السؤال بدون إطالة، بدون الدخول والخروج في الكلام أو الجواب. هنا أكيد سوف تسهل عليكم متابعة أسئلة موظف السفارة بثقة، وسوف تجدوا بأن الأسئلة تسهل عليكم، لأن جميع الأسئلة المطروحة يوم المقابلة هي في صلب ملفاتكم أو في صلب الفئة المقدمة من التأشيرة التي تعنوا بها، سواء فيزا هجرة أو فيزا لغير الهجرة. الطريقة السادسة وهي التركيز في مقابلتكم داخل السفارة الأمريكية بدون أنه تناقشوا إجراءات ملفاتكم مع أيها شخص داخل السفارة الأمريكية، لكي يكون تركيزكم فقط منصب لإنجاح إجراءات مقابلتكم. وأكيد نؤكد بأنه هناك انتظار يمر به كل معني منكم بالمقابلة بالسفارة قبل مقابلتكم للقنصل أو ضابط الهجرة. هذا الوقت هو الذي نقصده للتركيز فقط على مجريات مقابلتكم داخل السفارة. فإن ركزتم أكيد سوف تحصلوا على الفيزا بسلام، وهذا سوف يجعل مقابلتكم أمام موظف السفارة تسير بانضباط، عكس الذين ليس لديهم تركيز قبل مقابلة موظف السفارة. هؤلاء قد يشكلوا على أنفسهم مشكلا في عدم التركيز، وقد يجدوا أنفسهم يخلطوا أوراقهم، ممكن كذلك إجابتهم ليس فيها تركيز، وكذلك نجدها غير مقنعة،
وممكن هذا يطرح الشكوك لدى موظف السفارة، وهذا قد يشكل مشكل في عدم حصول الفيزا. إذن هنا نؤكد لازم التركيز أمام ضابط الهجرة قبل مقابلته. لازم أننا نركز إن شاء الله، وأموركم سوف تسير بسلاسة بشكل منظم، وإن شاء الله ممكن لكم الحصول على الفيزا. أما بالنسبة للطريقة السابعة، يجب وضع فكرة في ذهنكم بأنه تجاوز المقابلة هو سهل، لأنه المقابلة مرورها ممكن أن يمر مرور الكرام، ليس بالمشكل. وكذلك يجب إقناع أنفسكم بأنه ممكن لكم تجاوز مقابلتكم بسلام أمام موظفو السفارة، ويجب إزالة كل ما هو سلبي عن مسار إجراءات مقابلتكم. ونزيد على كل الطرق التي وضحناها لكم. إن توفرت الشروط والمؤهلات مكتملة في ملفاتكم المقدمة من تأشيرات سواء للهجرة أو لغير الهجرة، فأكيد إن شاء الله تنجحون في إتمام إجراءات مقابلتكم إن شاء الله، وهذا سوف يسير بكم إلى بر الأمان، وكل شيء سوف تجدوه يعني في صالحكم، وسوف تتحصلوا على الفيزا بسلام بنجاح بدون عرقلة بدون مشكل، وبالله التوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعرف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.